كل ما يصعد الدولار نصعد بضاعتنا. بالنسبة لي مسيطر على الغذائية وخليت الاسعار تصير نار. شغلتنا نصعد البضاعة بأي وقت، محرم، رمضان، وباء، ما يهمنا أي شيء، صعد الدولار أو نزل، المهم بضاعتنا تبقى عالية. أنا مسيطر على سوق المخضر، كل ما تصير أزمة أصعد الأسعار. استاذ، انا طبت البرادات مال الدواء قبل صعود الدولار، واني وياكم عال العال. استاذ، بالنسبة للكهربائيات انا مسيطر على السوق كله، واكيد انا وياك. وانت باعتبارك الشريف البيني، شنو رأيك؟ انا عذروني، ما راح اقدر ادخل وياكم هاي اللعبه. شنو ذنبها العالم الفقراء نصعد عليهم الاسعار؟ وشنو فرقنا عن اللي قطعوا المي عن الامام الحسين بمعركه الطف؟ فرق كلش كبير بيننا وبين اللي قطعوا المي عن الإمام الحسين. الفرق انه ذولاك قطعوا المي، اما احنا لو موجودين راح نبيعها باغلى ثمن. عذروني، ما راح اشارك بهاي الصفقه وهاي اللعبه اللي تقطع الاكل عن.